كمان الورق عنب، بس في كمان ورقة تانية نسيت شو اسمها، ما لقيت منها فما راح اقدر اعملها. شفتها باكثر من وصفه. وكمان اللحمة شي 600 جرام لحمه مفرومه بالايد، okay مو مفرومه بس انه hand chopped. وبعدين بدي اضيف هون البصل، عندي هون بصل مقطع، okay بصل مقطع ابيض تقريبا شي بصله كبيرة، okay عندي هون 3 حبات بندورة مقطعه، okay ننزلهم. اظن الزبديه كثير كبيرة علي بس حدبر حالي. عندي هون اللية، okay نزل اللية. عندي هون الثوم، شي 6 حبات ثوم مفرومة، okay. وبعدها بدي اضيف الدبس رمان. يا جماعة انا ضايعة، okay بدي اضيف، okay تمام. ما في رجعة، يعني انا هلا قاعدة متوترة ما عاد في رجعة من هم. 1 2، وجوروا بالمعلقة، يعني حطوا معلقة كبيرة. 3 4 5 2 3 4، ما بعرف إذا عم بعمله صح، 5 6. بدي احط garlic powder، so بدي احط 3 معالق صغار من بهارات الثوم. منيح اني تاكدت لانه طلع لازم احط 6 معالق كبار من التمر هندي. okay so حاخذ هاي لانه معلقتي ما وسعت. okay يي يلا okay. وهلا بدنا نبلش نعجن كل شيء. رح البس gloves.